السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحياتي لكم اخواني واهلا وسهلا بكم، ورمضان كريم وكل عام وانتم بألف خير وصيام مقبول ان شاء الله. وياكم زياد هادي استاذ آلة العود والنظريات، وفيديو جديد حول تقوية الاصابع. كيف تقوي اصابعك بآلة العود عندما تبدأ التعلم، وكيف تقوي الريشة ايضا. الحقيقة اليوم احنا نبدي بهذا الفيديو كيفية تقوية الأصابع. الفيديو قادم إن شاء الله راح أعطيكم طريقة تقوية الريشة، وهذه مهمة جدا واللي يعاني من عندها الكثير. تقوية الأصابع، أول ما تبدأ أنت بآلة العود وتبدي بقضية الأصابع، هذه الأصابع هي موجودة أمامك. طيب أي طريقة عندك لتقوية الأصابع؟ عندك عدة طرق. الطريقة الأولى اللي هي بصعود السلم، اللي هي صعود ونزول وتبدأ. هاي واحد. ثم طريقة الكروباتيك اللي هي راح تصير عندك ممكن تنهي أو ممكن تسوي نهاية الدور، نهاية الدور. الطريقة الأخرى ما هو لا قدامك، okay okay. إذا صعب عليك أو حجاز ممكن تسوي، تقدر تسوي الطريقة الثالثة. عندك بعد اكو طريقة أخرى، الطريقة الأخرى اللي هي الأهم هو نهاوند. وتريح ايدك، وبالتالي راح تكون عندك اصابع جدا قوية. لكن هاي كلها تكون تحت اشراف الاستاذ. وانا الحقيقة انتظركم بالدورات الموسيقية اللي هي 8 محاضرات شهريا بسعر بسيط، وفي الشهر، بحيث تاخذ كورس يا اما تبدا العود من الصفر او تكمله المقامات، وبالتالي الذهاب نحو العزف، او اذا كنت غناء فالغناء ايضا الى الكورس المخصص به. وايضا ممكن تبدا عن طريق الدخول للمقامات، ومن خلال انه كل مقام تاخذ عليه تمرين حتى تقدر تفرق بين مقام ومقام. وايضا مثال حتى تبدي تعزف الاغاني من خلال الدورات الموسيقية. اتمنى انه استفاديتوا، تحياتي لكم، ورقم الواتساب موجود اسفل الفيديو، وكل عام وانتم بالف خير، ومع السلامة. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.